بسم الله عيوني، شوفوا لي هذا الموديل، قياساته كاملة، قياس 50 52 48 موجود بيه. شوفوا لي يا زين، كله شغل تطريز والخام كوري درجه اولى. سوونا like ومتابعة واشتراك بالقناة. شوفوا لي هذا الموديل، هذا ظهره، شوفوا الالوان شلون حلوة، كسرات بالظهر، قياساته 48 50 52. شوفوا زين، شوفوا الردن شلون ناسكه، قطعه كلش حلوة وناسكه. هذا الموديل الثاني، شوفوا الموديل الثالث، شوفوا الجمال، شوفوا وجهه شلون حلو، قطعه كلش حلوة مال دوام. العنوان حله شارع ابو القاسم، مجمع الاميرات، محل اسمه سناريا، خدمة توصيل موجودة لكل محافظات العراق. اللي تشوف المقطع الفيديو ما مسوي متابعه، سوينا متابعه وسوينا اشتراك. اقطع ابو حمادة.